السلام عليكم. نشوفوا اليوم ان شاء الله الدرس الرابع في الميكانيك اللي هو البارتيكول دون ان شون الكتريك يونيفورم. المهم هذا داخل في ما يسمى بلي موفمون بلون، يعني الحركات اللي كتتم في المستوى، يعني دو زاكس. دونك غندرسو لو موفمون ديال واحد لا بارتيكول، وهاد لا بارتيكول ايت اون بارتيكول شارجي، يعني يقدر يكون ان بروتون، يقدر يكون ان نيون، يقدر يكون ان الكترون. المهم اون بارتيكول شارجي ولكن فين في ان شون الكتريك يونيفورم، يعني واحد الشون ثابت. دونك قبل ما نشوفو يعني لا ميكانيك، نشوفو لو موفمون دو لا بارتيكول و لي زيكواسيون دو فيتيس و لي زيكواسيون دو بوزيسيون. دونك وبعد ندير واحد بوتي رابيل على لو شون الكتريك. دونك فاش تنقول شون يعني واحد المجال الكتريك كهربائي، يعني واحد المجال كهربائي. الوغ دونك هنا عندنا chaque particule et chaque particule chargée crée autour d'elle un champ appelé champ électrique. Donc le champ électrique من تيجيني كيجيني من une particule qui est chargée. Donc chaque particule chargée كتكري autour d'elle un champ électrique. هاد le champ on le modélise par un vecteur E. Donc هاد le champ هذا كنعبرو عليه بان vecteur E. نعطيكم واحد ليكزامبل يعني متعلق بلا تير، اللي هو لو شون غرافيتاسيونيل، يعني المجال ديال الجاذبيه. الا خديتو باغ اكزومبل لا تير، يعني اي كور كيدخل لداك لو شون شنو كيوقع ليه؟ كتجذبو الارض ياك. دونك شكون السبب في ديك الجاذبيه؟ راه هو داك لو فيكتور جي، وداك الفيكتور جي راه عبارة على ان شون. دونك إلا لاحظتو أن الفيكتور جي تيكون ديريجي فيغ لا تيغ، سوا خديتو هنا غيكون هنا، خديتو هنا غيكون، المهم ديما تيكون ديريجي فيغ لا تيغ. دابا ندوز لو كوتي الكتريك. بالنسبة لو كوتي الكتريك، دونك عندي هنا خديت جوج ديال لي شارج، وحدة موان وحدة بلوس. دونك في لا شارج موان لو شون الكتريك تيكون متجه ليها، دونك ديما لو شون تيكون ديريجي vers les charges chargées négativement. par contre les charges positivement تيكون تهرب منهم. دونك لاحظتو ان لو شون كيهرب من لي شارج بوزيتيف، par contre كينجذب لي شارج نيجاتيف. الوغ ندوز دابا نشوف لا فورس الكتروستاتيك. دونك عاوتاني قبل ما نشوفو لا فورس الكتروستاتيك نشوفو لا فورس غرافيتاسيونيل. دونك عندي واحد جوج ديال لي كور ا و بي، لي ماس ديالهم هما ام ا و ام بي، لا ديستونس بيناتهم هي ار. دونك اش كيوقع بيناتهم؟ كتوقع بيناتهم واحد لاتراكسيون، يعني واحد كيحاول يجر الاخر. الوغ دونك عندي بي ا غادي يجرو لعندو، دونك لا فورس ابليكي par A sur B, donc FAB. كذلك B qui applique une force sur A, donc FBA. هاد لي فورس هادو كيتكونوا كيتميزوا بواحد الحاجه. شنو هي؟ اول حاجه كتكون عندهم لا ميم ديريكسيون، ثاني حاجه تيكون لو سونس اوبوزي، وثالث حاجه تكون عندهم نفس لا نورم، يعني الانتونسيتي ديالهم كتكون متساويه. دونك كتكون FAB ايغال FBA، والاكسبرسيون ديالها هي هادي جي في MA في MP sur R كاري. دونك دابا ناخذ لا فورم اللي غندخلو ان شاء الله لوغو ديال لي بلانيت اي لي ساتيليت. دونك دابا نرجعو للالكتروستاتيك. دونك نفس البرانسيپ هنايا، غناخذ جوج ديال لي شارج. في هاد لوكا خديت لي شارج عندهم لو سيني ديفيرون، هنا لو ميم سيني بلس بلس. دونك بصفه عامه فاش يكونوا دو شارج دو سيني ديفيرون كتوقع بيناتهم اتراكسيون، يعني كيتجاذبوا لبعضياتهم. اما الا كانوا دو ميم سيني كتوقع اون ريبولسيون، يعني وحده كتحاول تبعد من الاخرى. دونك لاحظوا نفس البرانسيپ، لي شارج لي فورس عندهم نفس الديريكسيون، لو سونس اوبوزي، ولكن لا نورم كتكون متساويه. دونك بالنسبه لا فورس اف ا بي ايكال اف بي ا، وشنو كتساوي؟
بحال هادي une constante K هنا QA fois QB sur R au carré يعني la charge de la particule A fois la charge de la particule B على la distance entre eux au carré. Donc هادي l'expression de la force électrostatique. D'abord on passe نشوفوا la relation entre le champ E et la force électrostatique. Alors عاوتاني قبل ما نهضر على le champ E ou la force électrostatique نجي le champ gravitationnel. دونك هانتوما انا خديت هذا هو لو سول ديال لا تير وهذا هو داك لو شون اللي مكرياه لا تير. هذا هو الفيكتور جي. دونك فوقاش ان كور فا سوبير يعني ليفي ديال هاد لو شون فوقاش بطبيعة الحال خاصو يكون وسط داك لو شون يعني لو كور خاصو يكون هنايا. دونك حنا داك لو كور الا كان وسط لو شون شنو كيوقع ليه؟ كيهبط كيطيح. الوغ شكون كيطيحو؟ نورمالمون السبب الرئيسي هو هاد لو شون هذا، ولكن يعني داك لو كور باش كيطيح يعني راه كيتحرك يعني بحال كتطبق عليه اون فورس، ولكن هاد الجي هذا راه ماشي اون فورس، هذا سي جوست ان شون. اذا بحال هاد الجي هذا بحال هو كيخلق ليا واحد لا فورس اللي غتقدر تهبط هاد لو كور هذا. ديك لا فورس هي اللي كنسميوها لو بوا. دونك هاد لو بوا فوقاش تيكون يعني شكون اللي كيخلق لي هاد لو بوا هذا؟ هو هاد لو شون جي. حاجه واحده اخرى، ها هو كاع هاد لو كور مثلا دخل لو شون تيرستر ياك، باش انه غيهبط خاص تكون واحد الحاجه اللي خاصها تكون هي لا ماس هي اللي مهمه في هاد يعني في هاد لو كوتي هذا، حيت لاحظتوا ان اصلا داكشي علاش هاد العلاقه بين بي و جي كتساوي. دونك بي ايكال ام فوا جي، يعني ولا بد داك لو كور باش يخضع ليفي ديال لو شون تيرستر ولا بد خاص يكون عنده اون ماس. دونك نفس الريزونمون غنديرو هنايا. دونك خديت اون بارتيكول ها هي ياك، لو شون ديالها هو هذا. الوغ هاد يعني دونك هادي عندي اون شارج بلوس، دونك لو شون مثلا غيكون بحال هكا، هذا هو لو شون او. الوغ عاوتاني فوقاش ان كور غادي يخضع لهاد لو شون هذا، يعني خاصو حتى يكون الوسط. دونك لو كور خاصو يدخل لهنايا ياك. دونك هاد لو كور الى دخل لهنايا حتى هو غادي يتحرك. دونك مادام هو دخل لو شون يعني غيتحرك، ولكن الى تحرك يعني راه كاين شي حاجه اللي حركاتو يعني اون فورس، حيت لو شون ما غيحركوش. الوغ راه كاين اون فورس اللي كيخلقها ليا هاد لو شون هذا. ديك لا فورس هي لا فورس الكتروستاتيك. دابا شنو الشرط اللي خاص يتوفر عليه هاد الجسم هذا باش انه يكون خاضع ليفي ديال لو شون؟ هنا قلنا ان الشرط خاص الجسم تكون عنده اون ماس ياك، واذا لاحظتوا هنايا ليكيفالون ديال لا ماس شنو هو لا شارج. الوغ باش هاد لو كور يخضع لو شون الكتريك ولا بد خاص يكون عنده اون شارج Q. الوغ لا ريلاسيون بين لا فورس الكتروستاتيك و لو شون او راه نفسها هي هادي. دونك في عوض بي غادي ندير هنايا اف ايغال لا ماس شكون ليكيفالون ديالها هي لا شارج كيو، و لو شون جي شكون ليكيفالون ديالو هو لو شون الكتريك اه. الوغ هادي هي العلاقه اللي كتجمع بين لا فورس الكتروستاتيك و لو شون او. سي بون حتى هنا مزيان. الوغ ندوزو دابا ونهضرو على ان شون الكتريك يونيفورم، يعني فوقاش يكون عندي لو شون الكتريك يونيفورم.
قبل ما نهضروا على هادي نناقشوا هنا لو شون الكتريك نون يونيفورم. الا خدينا في هاد الحاله هادي عندي هاد لاشارج كتكري ان شون ياك، مثلا خديت في هاد البوين هذا لو شون يكون بحال هكا، خديت في هاد البوين لو شون غيكون بحال هكا، خديت في هاد البوين لو شون غيكون بحال هكا الى اخره. دونك الا كتلاحظوا هاد لي فيكتور كاملين كيفاش دايرين راه ما عندهمش نفس لا ديريكسيون، لي سونس ديالهم ماشي لي ميم، لانتونسيتي حتى هي ما غتكونش لا ميم على حسب واش انت بعيد من لا شارج ولا قريب منها، يعني لانتونسيتي ما غتكونش هي النيت. دونك هاد لو شون او راه سي فاريابل ماشي يونيفورم. دونك هنا في هاد الحاله هادي كنحصلوا على ان شون الكتريك نون يونيفورم. دونك دابا غنجيو غنذكروا نشوفوا يعني باش نحصل على ان شون الكتريك يونيفورم شنو خاص يكون عندي. دونك شنو كندير، كنشد واحد جوج ديال لي بلاك يعني صفيحتين، و اونتر هاد لي بلاك هادو اون ابليك اون ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني كنطبقوا عليهم واحد التوتر بشرط ان هاد لي بلاك كتكون بيناتهم واحد لا ديستونس دي اللي كتكون تري فيبل. دونك كتكون لا ديستونس اونتر لي بلاك كتكون تري فيبل. دونك شنو درنا، شدينا هاد لي بلاك هادو، ها لا بلاك ا البلاك بي، و ابليكيت واحد لا ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني واحد لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لي بلاك. دونك وحنا ديجا كتعرفوا ان شفتو في ترون كومان ان لا طونسيون U اونتر جوج ديال لي بلاك ما هي الا اون ديفيرونس، داكشي كنسميو اون ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني لو بوتونسييل في لو بوين A موان لو بوتونسييل في لو بوين B مع VA est supérieur à VB. VA عندي كبر من VB. الوغ في هاد الحالة هادي فاش تيكونوا هاد لي بلاك هادو بيناتهم اون ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني لو بوتونسييل ماشي لو ميم، دونك اش كيوقع ليا كيتكريا ليا ان شون اللي هو ان شون الكتريك. دونك هاد شون الكتريك هو كيكون عبارة على ان فيكتور، مادام هو ان فيكتور دونك عنده دي كاركتيرستيك. دونك الاولى لا ديريكسيون، شنو هي لا ديريكسيون، تيكون لو شون بيربونديكولير او بلاك، يعني à chaque point خديتو غيكون لو شون يعني porté par une droite qui est perpendiculaire au plaque. بالنسبة لو سونس ديالو تيكون لو شون الكتريك دائما ديريجي vers les faibles potentiels. دونك هنا قلنا ان في ا البوتونسييل في لا بلاك ا راه كبر من البوتونسييل في لا بلاك بي، سيتادير يعني لو شون او غادي يكون ديريجي vers la plaque B. بالنسبة للانتونسيتي ديالو يعني ديال لو شون الكتريك او شنو كتساوي، كتساوي هي U sur D، يعني la différence de potentiel entre les deux plaques sur la distance بيناتهم، و l'unité ديالو هي الفولت par mètre، يعني c'est une distance elle a c'est une tension elle a une distance. الوغ غادي نحبسو هنايا وغادي نكملو ان شاء الله l'étude du mouvement d'une particule chargée dans un champ électrique. دابا غندخلو لا ميكانيك وغندرسو لو موفمون ديال لا بارتيكول في لا فيديو الجايه ان شاء الله.